السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متواجد في منطقة التنعيم أو في حي التنعيم بالتحديد عند مسجد السيدة عائشة. خلوكم معانا، حناخذ تقرير كذا خفيف سريع عشان تستفيدوا. خلينا نبدأ بالموقع. المسجد يقع في شمال مكة المكرمة. هذا الطريق، السيارات اللي رايحة كذا متجهة على طريق المدينة، وهذا هو طريق الهجرة من هنا على المدينة مباشرة. بالنسبة للجهات القريبة من المسجد يحد من شمال مواقف سيارات، مواقف أجرة، ويحد من جنوبه منطقة مسطحات خضراء للجلوس، ويحد من الغرب مواقف لحافلات مكة وجسر مشاة للعبور، ويحد من الشرق دورات مياه وأنتم بكرامة. مساحة المسجد تقدر بأكثر من 8000 متر مربع. بالنسبة لهذه الشاخصة مكتوب عليها نهاية حد الحرم. السؤال: هل مسجد السيدة عائشة يقع داخل مكة أو خارج حد الحرم؟ مسجد السيدة عائشة يقع خارج حد الحرم. هذه الشاخصة تبين حد الحرم. أنا الآن في داخل مكة والمسجد الآن خارج حد الحرم. هذه الأعلام الجديدة وهذيك الأعلام القديمة زي ما أنتم شايفينها اللي في وسط الطريق. السؤال: ليش يتم توافد المعتمرين بالتحديد إلى منطقة التنعيم؟ يتم توافد المعتمرين إلى منطقة التنعيم سواء من أهل مكة أو اللي خارج من مكة، طبعا لأنه هو أدنى الحل. ما معنى أدنى الحل؟ أي أنه أقرب منطقة أو أقرب مدخل لمكة أو حد لمكة من جهة المسجد الحرام هي منطقة التنعيم. تقريبا من مسجد التنعيم إلى الحرم المكي طبعا ما تتجاوز تقريبا 7 كيلو. عشان كذا المعتمرين يتوافدون بكثرة إلى هذا المسجد. السؤال: لماذا سمي هذا المسجد بمسجد السيدة عائشة؟ السيدة عائشة عندما قدمت إلى مكة لأداء الحج أرادت أن تعتمر، فأمرها الرسول عليه الصلاة والسلام أن تخرج إلى أدنى الحل، وأدنى الحل إلى المسجد الحرام هي منطقة التنعيم، فخرجت ونوت العمرة ثم دخلت واعتمرت. هذا السبب اللي سمي من أجله هذا المسجد بمسجد السيدة عائشة. هذه الجهة الشمالية لمسجد التنعيم، زي ما قلت لكم مواقف سيارات ومنطقة لتحميل سيارات الأجرة وأخذ المعتمرين. البعض يسأل: إيش الطوابير هذه؟ هذه عملية تنظيم يا أخوان جميلة جدا لركوب المعتمرين في حافلات مكة، بالتحديد الباص رقم 12. الآن حول الباص رقم 12 إلى فئة اللارج، مقاس لارج 2 في 1، يطلعوا فيه المعتمرين. الجميل في الأمر إنه ما يوقف ولا في محطة، مباشرة على طول من مسجد السيدة عائشة على طول على الحرم، والعكس صحيح. حيوقف في محطة جبل الكعبة، حيطلعوا المعتمرين من محطة جبل الكعبة إذا يبغوا مسجد السيدة عائشة مباشرة دون التوقف في أي محطة. حافلات مكة تابعة للهيئة الملكية لمكة المكرمة والمشاعر المقدسة. اسطول جميل يشهد له بالنجاح، ما شاء الله تبارك الله. هذا الطريق اللي خارج من مكة باتجاه طريق المدينة المنورة. شايفين منظر المعتمرين والتنظيم والطلوع إلى حافلات مكة، منظر جميل يشهد له بالنجاح. هذا المجسم الخرساني زي ما انتم شايفينه قدامكم هو كان المجسم والشاخص القديم لبداية حد الحرم، الآن استبدل بالشاخص الجديد اللي في نهاية الطريق. وهذا المسجد من الداخل، ما شاء الله تبارك الله.
هذه الساحة الشمالية للمسجد. هذا باختصار كانت تغطيتي لمسجد السيدة عائشة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والتشير والاشتراك في هذا الحساب لكي يصلكم كل جديد ومفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.